We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. في هذه البارتي غادي نشوفوا دابا غنبداو الجزء الثاني لو دوزيام اكزومبل من ليكزارسيس الاول. الفيديو اللي قبل اللي ما شفتوش سولو شوفوا درنا ليكزومبل 1 من ليكزارسيس واحد. دابا غنشوفوا ليكزومبل ان دوزيام اكزومبل من ليكزارسيس واحد. هنا كيديفينيو ان انسومبل دي فونكسيون كونتينيو ديريفابل على الكومباكت اون توجور صفر واحد وعندهم لي فالور ار تيل كو هاد لي فونكسيون هادو كيانيليو في زيرو وكندرسوهم كنشوفوا هاد لي فونكسيون شنو هما الخصائص ديالهم كي شنو هما الخصائص ديال لي نورم ان واحد و ان جوج عليهم. دونك لا كيسيون واحد عطاونا لونسومبل او عطاونا لا نورم ان 1 اللي هي لا نورم في اف زائد اف بريم و ان جوج هي لا نورم ديال اف زائد لا نورم ديال اف بريم ماشي نفس الحاجه. vérifier que E est un espace vectoriel. Donc en fait, donc 2, c'est l'exemple 2. La question de 1, que Goulona CD, vérifie que E, c'est un espace vectoriel. E, c'est l'ensemble des fonctions de classe C1, donc continue et dérivable, il y a dérivée continue, et définit le compact dans R. Tel que f de 0 égale 0. C'est l'ensemble des fonctions qui vérifient ça. F qui appartient à ça, tel que. Donc là, ما غاديش نوقف بزاف على الكيستيون هذه. ملي كطيحوا في شي سؤال بحال هذا الشكل هذا خصكم تفيريفيو ثلاثه الحاجات. ديجا تبينوا ان لونسومبل الفونكسيون نول appartient ou bien العنصر المحايد ديال الاسباس فيكتوريال كينتمي لهذه المجموعه. كنلقاو ان الفونكسيون نول على او راه كنتمي لاو. علاش؟ لانها كونتينيو وليماج زيرو هي زيرو فونكسيون نول. الا خدينا اف و جي من او راه اف بلس جي ابارتيان او. ولا خدينا لامدا من او من لامدا من ار باردون و اف من او راه لامدا اف ابارتيان او. هنا علاش كنفيريفيو جوج حاجات ان اف بلس جي ديال زيرو كيساوي زيرو و اف بلس جي راه كونتينيو ديريفابل. لا ميم شوز بور سا سهله. اوكي هذا السؤال هذا ديال ربح النقاط ما خصكمش تزقلوه تحفظوا طريقه وكتطبقوها. السؤال الثاني عطاونا واحد ليكواسيون ديفيرونسيال افيك ان سكون مومبر اش اللي هي اون فونكسيون كونتينيو من كومباكت 0 1 ار وكيقولوا لنا حلوها. دونك ايكواسيون 2 دونك y plus y prime égale h. ديما ملي كيعطيكم الفونكسيون هكا كاين جوج مراحل. المرحله الاولى ليكواسيون هوموجين اللي هي y plus y prime يساوي زيرو. ما كنديروش كنديرو زيرو بلس اش. الحل ديال هذه معروف هي y كيساوي لنا k exponentielle moins t et que k appartient à r. دونك هنا خصنا solution particulière YP particulière غنديرو la méthode de la variation de la constante. La méthode de la variation de la constante اش كتقول هاد الميثود هادي؟ كتقول لك اسيدي كتاخذ y p pour particulière كتقول y t égal كتكتبها بنفس الطريقه باش لقيتي الحل ديال الاوموجين k exponentielle moins t. فرق بسيط هو هاد k ما كتبقاش كونستانت من فونكسيون كديبوندي بلا فاريابل k وكتحسب الديريفي ديالها k بريم t تساوي لنا k بريم de t exponentielle moins t ناقص kt exponentielle moins t. فوالا دابا هاد الجوج هادي غنانجيكتهم في ليكواسيون اللي عندي. دونك y بلس y بريم كيساوي لنا h كتعطي kt بور y بلس y بريم اللي هي k بريم t exponentielle moins t moins kt
اكسبونسيال موان تي كتساوي لنا اش. كتلاحظوا اوتوماتيكمون هاد ليمون كيمشيو بحالهم، كتبقى لنا ان ك بريم دو تي فوا اكسبونسيال موان تي كتساوي لنا اش، نجيب اكسبونسيال لهاد الجهه هادي اش دو تي كتساوي لنا اكسبونسيال دو تي اش دو تي. فوالا دابا خصنا ك بريم كتساوي هادشي، دونك ك نلقاو شي اكسبرسيون ديال ك. يمكننا هنا ما تنساوش اللي كندير هنا كنلقى سوليسيون بارتيكولير، حل خاص، يعني نعطي اون فالور الكونستونت ديالي ملي كنمشي من ك بريم لك بحال اللي كندير البريميتيف. هنا كتبان واحد الكونستونت، انا ناخذ الكونستونت هي زيرو ما نكتبوهاش كاع. دونك تي كتساوي لنا بحال دابا الانتيغرال من زيرو حتى تي ديال اكسبونسيال اس اش اس دي اس. فوالا الى ديريفينا هاد الانتيغرال هذا كنطيحو في ك بريم، كنطيحو في اكسبونسيال تي اش تي هي ك بريم. دونك اون فيت y بي ديالي اللي كيساوي ك تي فوا l'exponentielle moins t. Donc ça fait exponentielle moins t intégrale 0 à t exponentielle s h s ds. نفس السؤال لاحظوا في السؤال راه نبهونا قالوا لنا une expression intégrale de ces solutions. Voilà, l'intégrale كيبان هنا. Donc هنا finalement la solution y de t اللي كنتسارع عليها هي la solution homogène اللي كانت هي exponentielle k exponentielle moins t زائد solution particulière exponentielle moins t l'intégrale 0 à t exponentielle s hs hs ds. هنا tel que k appartient à r. Voilà, هذه هي la solution ديالنا. هذا واحد. السؤال الثاني بالنسبة للسؤال الثالث سيدي montrer que N1 et N2 sont des normes sur eux. Voilà. حتى هذا ما غنبقاش ما نهضرش بزاف على هذا السؤال هذا حيت كنطبقوا العلاقات ديالنا بشكل تعريف ديال لا نورم. دونك جوج ثلاثة يمكن يعني جوج ثلاثة وي جوج ثلاثة. دونك ان واحد ما نساوش ان ان واحد دو اف هي لا نورم انفيني دو اف بلس اف بريم، و ان جوج دو اف هي لا نورم انفيني دو اف زائد لا نورم انفيني دو اف بريم. فوالا باش نبينو هادو لي نورم عندنا ثلاثة ديال العلاقات لي نورم، عندك ثلاثة ديال الشروط خصهم يتحققوا. عندك ان الا كانت ان اف كيساوي لنا صفر هذا كيعطيك اف كيساوي صفر. الشرط الثاني ان اف ديال بلس جي صغر من ان اف ان دو اف بلس ان دو جي. والشرط الثالث هو ان ديال لامدا اف يساوي لا نورم ديال لامدا فوا ان دو اف. ثلاثة الشروط الثاني والثالث ساهلين، كنخدموا لو في ان لا نورم انفيني هي نورم براسها. دونك كيخرجونا داك لينيغاليتي، دوك لينيغاليتي بجوج و ايغاليتي حتى هي. لو في ديال لا نورم انه لينيير بارابور ا لا كونستانت. اتونسيون لا نورم سي با اون لينيير سينون لينيير غير ديك الكونستانت كتخرج بفالور ابسولو. المشكل هو ماشي مشكل مي خصكم تردوا بالكم الكونديسيون الاولى. دابا نطبقها على غير ان واحد و ان جوج كتكون سهله. ان واحد بحال دابا عطيت ان واحد دو اف كيساوي لنا صفر، هذه ايكيفالون او في كو لا نورم دو اف بلس اف بريم انفيني ايكال زيرو. اوكي هذا لو في كو لا نورم انفيني ايكال زيرو هذا كيعني ان اف بلس اف بريم ايكال زيرو. دابا حنا الهدف ديالنا هو نوصلوا ان اف ايكال زيرو. هنا عندنا ان ايكواسيون ديفيرونسيال كتعطينا اف دو تي ايكال ك اكسبونونسيال موان تي. هذا الحل ديال المعادله بسيط. تيل كو ما ننساوش ان اف كتنتمي ل او. هنا سي امبورطون. او سيتي كوا او ما تنساوش ان او هو لي فونكسيون اف دو كلاس سي 1 تيل كو اف دو 0 ايكال 0. هنا لو في ان اف دو 0 ايكال 0 كتعطينا ان ك كتساوي صفر. دونك هنا كتعني ان اف دو تي كتساوي لنا صفر quel que soit t appartient 0 1. Donc finalement f c'est la fonction nulle ديال او. دونك الشرط الاول كتحقق. هذا المشكل ما كيتطرحش في ان 2 اف حيت الا عندك ان 2 اف كتساوي لنا صفر، الا عندي ان 2 اف كتساوي لنا صفر هذا كيعني هذا كيساوي صفر يعني بجوج بهم كيساوي صفر حيت لا الصوم كتساوي صفر. الصوم ديال جوج
deux éléments qui sont positifs كيساوي صفر يعني les éléments بجوج كيساوي صفر هنا كنطيحوا في f كيساوي صفر ما نحتاجوش نحلوا المعادله اوكي هذا سهل. السؤال الموالي هو اللي مزيان في شويه ديال التفكير ما صعيبش. 2 4 1 دونك 2 4 1 كيقولوا لنا نبينوا نشوفوا شنو نهضر لكم على السؤال هذا قبل ما نمشيو نحلوه. هذا السؤال هذا سيدي كيقولوا لنا بينوا ان هذه العلاقه هذه هنا ملي كتشوفوا بحال هاد الاسئله هذه كيدوخوك تقول كي ندير هنا اون بلوس قراو السؤال كيقول تاخذ اف من او راه كتكتب على هذا الشكل هذا وصعيب انك تشوف هذا كيفاش تبرهن عليها سورتو الا انطلقتي من اف دو اكس. انا ننصحكم ما يكون عندكم شي سؤال بحال هكا ما تنطلقوش من الجهه السهله. اف دو اكس ما عندناش شنو كنعرفوا اف اكس فونكسيون كونتينيو ديريفابل كنسمي سي واحد وكتانولي في زيرو والسؤال هو كي ندير نوصل لفورمول هكا اكسبونونسيال الى اخره. ملي يكون عندكم هذاك الشيء بحال شي سؤال دو سيت فورم لا ne commencez jamais du côté qui est facile, commencez من الكوتي اللي فيه الانتيغرال يمكن لكم ديروا عليه حسابات. داكشي علاش غنكومونسيو لهاد الكوتي هذا كما قلت لكم. دابا دونك السؤال هو 2 4 1 كيقولوا لنا بين ان f de x en fait c'est exponentielle moins x, c'est ça, exponentielle moins x l'intégrale la somme exponentielle t, l'intégrale 0 à x f de t plus f prime de t exponentielle x exponentielle t et t ياك ما غلطش. هوب فوالا. دابا انا غنسمي هذا جي نسميه جي دو اكس. دونك السؤال هو نبينوا ان اف دو اكس كيساوي جي دو اكس ولا جي دو اكس كيساوي اف. دابا خدينا هاد الجي هادي شوفوا جي هو واحد اكسبونونسيال ديريفابل فونكسيون اللي هي الانتيغرال ديال اف و اف بريم اف و اف بريم و تي. باش يكون هاد الانتيغرال حتى هو ديريفابل يكفي ان اف و اف بريم يكونوا كونتينيو راه سي لو كا حيت اف كتنتمي لسي واحد. دونك يمكن لي نديريفي هاد الجي. إلا درت جي بريم دو إكس اش كيساوي لنا؟ عندي برودوي ديال الفونكسيون وواحدة أخرى واحد فونكسيون أخرى هاهي هنا هوب. دونك هي اف فوا جي بريم سي اف بريم جي بلس اف جي بريم. دونك سي اكسبونسيال موان إكس لانتيغرال جي إكس ديك التخربيق كامل بلس اكسبونسيال موان إكس فوا دوكو اف دو إكس بلس اف بريم دو إكس f de x plus f prime de x, hop, exponentielle de x, voilà, c'est tout. وكنخليه هكا. هنا طبقت العلاقه اللي كتقول لنا سيدي ان الديريفي ديال الانتيغرال هذا يساوي لنا v prime de x f ديال vx moins u prime de x f ديال ux. فوالا العلاقه هذه طبقتها. دونك منين كنديروا هاد الحسابات هذا كنلاحظوا ان هذه شنو هو موان جي اكس اون فيت. هنا راه موان جي اكس وهذا اكسبونسيل اكس مع اكسبونسيل موان اكس كيفي واحد دونك بلس اف دو اكس كيبقى اف دو اكس بلس اف بريم دو اكس. اوكي دونك فينالمون شنو لقينا ان جي دو اكس بريم دو اكس تساوي لنا موان جي دو اكس زائد اف دو اكس بلس اف بريم دو اكس. هنا غنجيب البريم نخليهم في الطرف واللي ماشي بريم في الطرف اخر. دونك كتعطيني جي بريم دو اكس كتجي حداها موان اف بريم دو اكس. هنا كيساوي لنا اف دو اكس موان جي دو اكس. كتلاحظوا هنا كيساوي لنا موان جي دو اكس موان اف دو اكس. عملت بموان زائد. تصوروا نسمي هذه اش دو اكس بحال عندي اش بريم دو اكس كيساوي لنا موان اش دو اكس. اوكي هنا ملي عندي هذه ونلاحظوا ان اش دو زيرو اش كيساوي اف دو زيرو موان جي دو زيرو وكيساوي زيرو. عاودوا الحسابات تطيحوا في زيرو نيشان. علاش؟ الا درتي عاودتي اكس في زيرو هنا كتلقى زيرو غوش ا دروات. هنا اف دو زيرو وهنا نطيحوا في
0 حتى هي اف دو 0 كتساوي 0 علاش حتى اف كتساوي او دونك 0 وهذا كيساوي 0 دونك اف دو 0 موان جي دو 0 راه 0 سي امبورطون ça ce qui fait h دو 0 كيساوي 0 و h appartient à C1 aussi donc en fait finalement h appartient à E ok donc h prime égale h هذه équation différentielle ملي كنحلها كنلقى ان h de x كتساوي لنا k exponentielle moins x و h de 0 كتساوي k ou كتساوي 0 ça veut dire k كتساوي 0 ça veut dire h de x كتساوي 0 donc en fait h c'est la fonction nulle إذا كان h كتساوي fonction nulle ça veut dire f moins g راه nul ça équivalent f égale g اللي بغينا من الأول